خدم على روحه، برشا ناس عاونتني، الجماهير عاونوني وانا عاونت روحي، الحمد لله. معناتها فرحان برشا، فرحان برشا بالعودة هذه، فرحان برشا مع groupe كيما الولاد الكل، دخلت معاهم في الجو، déjà انا نعرفهم الولاد الكل، لعبت معاهم، الحمد لله. معناتها فرحان، وان شاء الله واحد يزيد يخدم على روحه ويقدم الاضافه. عندنا objectif نخمو فيه، احنا عندنا جمعية باهيه، نجموا نوصلوا للبعيد في الكاس العربية هذه، علاش لا نهزوها ونفرحوا الشعب التونسي. معناتها احنا ماشيين بطموح كبيرة وعلاش لا، انا قلت لك نروحوا بالكاس العربيه. حتى احنا منتخب كبير، معناها تونس باسمه، تونس الناس الكل تخاف منه. انا ماشيين بحظوظ كبيره، وعلاش لا كما قلت لك نروحوا بالتتويج هذا ونفرحوا الشعب التونسي اللي يستنى في فرحه.